السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. The difference between run away and get away. في الحقيقة إن من أساسيات الترجمة لازم تعرف استخدام الكلمة المناسب في المكان المناسب، يعني مش كل كلمة بالعربي هتلاقيها نفس المعنى هتستخدمها في نفس المكان. الاتنين بمعنى هربة، بس طبعا ركز في الفرق ما بينهم وركز في طريقة الاستخدام اللي هتفرق ما بين الاتنين. وفي البداية فضلا وليس أمرا، برجاء الاشتراك في القناة، بنقدم حاجات مفيدة وتتابع معانا إن شاء الله. عندنا كلمة run away، دي بيجي معاها حرف الجر to، وبيبقى معناها هرب إلى. وخلي بالك إن كلمة run away مرتبطة بالشعور بالخوف، ده هروب مرتبط بالشعور بالخوف. يبقى كلمة run away بيجي معاها حرف الجر to، بيبقى معناها هرب إلى، وبيجي وراها المكان اللي الشخص هرب منه. يعني أنت لو عايز تقول أنا هربت لمكان معين، يبقى لازم تجيب run away وبعدين كلمة to. يبقى كلمة run away مرتبطة بالخوف. طيب أحيانا كلمة run away بيجي معاها from. طيب وبعدين المكان اللي الشخص لاز بالفرار منه، أو بمعنى أصح كده المكان اللي الشخص بيهرب منه. يعني لو واحد مثلا هرب من وليكن من القاهرة فراح لأسوان، يبقى he ran away from Cairo to أسوان. يبقى جهة الهروب اللي هرب منها كانت القاهرة. طب هو راح لفين؟ راح لأسوان. كلمة get away دي هو ابتعاد عن الشيء وليس هروبا منه. يبقى كلمة get away ابتعاد عن الشيء، وهي بتفيد كمان إن الشخص أحيانا تمكن من الخلاص. فعشان كده كلمة get away بيجي معاها for وغرض الهروب، زي ما يكون واحد أو غرض الابتعاد زي ما يكون واحد بيبعد للراحة. يبقى he got away for the weekend، يعني هو بعد للراحة. طيب كمان كلمة get away اللي هي الماضي بتاعها good away، بتبص تلاقي بيجي معاها with، والشيء اللي الشخص تمكن الهروب به، أو الحاجة اللي الشخص هرب منها. فلو واحد مثلا هرب بالفلوس يبقى he good away with money. he good away with money. طب واحد فلت من العقاب يبقى he good away with it. طيب برضو خلي بالك إن إحنا عندنا في get away from، بس دي بتفيد إن الشخص تمكن من الإفلات من شخص آخر. تمكن من، يعني دي بتركز على الإفلات من شخص آخر. وعندك كلمة get away على بعضها بتبقى اسم أو صفة بمعنى مهرب، بس تبقى طبعا متصلة ببعضها. she tried to get away from her problems، حاولت التخلص من مشاكلها. طبعا فضلا وليس أمرا ما تنساش الإعجاب بالفيديو. The terms run away and get away often evoke thoughts of escape, but they carry distinct meanings and contexts in our language. Run away typically implies fleeing from a situation, often with an emotional or urgent undertone, as one might leave home to escape problems. In contrast, get away suggests a more leisurely departure, often related to taking a break or vacation, allowing oneself to relax and unwind. While both phrases speak to the idea of leaving run away, carries a connotation of urgency and desperation, whereas get away invokes feelings of enjoyment and escape from everyday life.